أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة. وأزلفت الجنة. وأزلفت الجنة.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب. من خشي الرحمن بالغيب. من خشي الرحمن بالغيب. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. صدق الله العظيم.